فالنبي صلى الله عليه وسلم يصف ربه بهذه الصفة في المواقف العظيمة، في موقف التحدي: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. في موقف المنة العظمى عند ذكر الإسراء: سبحان الذي أسرى بعبده، وأنه لما قام عبد الله يدعوه في مقام الدعوة يذكره بصفة العبودية، وهو يقول: لا تطروني كما أطرت النصارى المسيح ابن مريم، إنما أنا عبد، فقولوا عبد الله ورسوله. ويجلس على الأرض يأكل كما يأكل العبد، ويجلس كما يجلس العبد. ينبغي عليك أن تحس بالصفة الملازمة لك. لماذا لا تحس بها؟ هل تحس أنك عبد؟ أنت إذا جوبهت بكلمة صارت سائرتك، كأنما انتقص قدرك. من تكون وما تكون. إبراهيم بن أدهم رحمه الله لما دخل قرية من القرى كان هناك من يلقي ترابا من علو في مكتل، يحمل ترابه ويلقيه، فوقع على إبراهيم، فأخذوا يعتذرون إليه، فقال: لا ضير، من استحق أن يقذف بالنار فقذف بالتراب فقد أحسن إليه. من استحق أن يقذف بالنار فقذف بالتراب فقد أحسن إليه، وهذا حق. يعرف قدر نفسه. من تكون؟ ينبغي أن تستشعر بهذا. هذا ما يضيعنا، أن الإنسان لا يحس أنه عبد. فمن تكون إذا لم تكن عبدا؟ ليس لك من السيادة شيء. أنت خلقت عبدا وستظل عبدا حتى تموت، وتحشر عبدا، تولد عبدا وتعيش عبدا وتموت عبدا، وعبد ابن عبد. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقول ذلك: اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك. والآن خاطب أحدا فقل له: يا عبد، يا ابن العبد، يا ابن الأمة، سيقتلك. والنبي يقول عن نفسه: اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك. هل يفهم أحد شيئا؟ أين حقيقة دين الإسلام العظيم؟ أين هي؟ هذه الأمة هي التي تحقق العبودية الحق. والله عز وجل ما خلقنا إلا لعبادته، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، يعني إلا ليوحدوني، ليخلصوا العبادة لوجه الكريم. فهذه البشرية كلها، الثقلان الإنس والجن، إنما خلق الكل من أجل العبادة. فأين تحقيق العبادة؟ الذي كان يحقق العبادة على حقها هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومعه أصحابه رضوان الله تبارك وتعالى عليه. ولما حققوا العبودية دانت لهم الدنيا كلها، لأن السيادة الحقة أن تكون عبدا حقا. لكي تكون سيدا حقا كن عبدا حقا. فالعبودية هي محض السيادة، لأنك تعبد ربا واحدا تخلص العبادة لوجهه، ليس لك سيد سواه. عبادك سواي كثير وليس لي سيد سواك. فأسأل الله تبارك وتعالى أن يحسن ختامنا. اللهم احنا مسلمين وتوفنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين، ويا أكرم الأكرمين، ويا أرحم الراحمين، ويا ذا القوة المتين. وصلى الله وسلم على نبينا